بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. يخبر سبحانه وتعالى أنه مع وضوح الآيات وكثرة الآيات التي جاء بها النبي الدالة على أن هذا الدين حق، وأن محمد بن عبد الله هو رسول الله حقا وصدقا، وأن ما يدعو إليه هو الحق، لكن مع هذا فإن الكفار يتعنتون ويطلبون الآيات التي يقترحونها هم. مع كل هذه الآيات قال جل وعلا: ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. فالله تبارك وتعالى بينهم قال: قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. هذه من أعظم آياته سبحانه وتعالى، أن الكافر مع عقله ومع فهمه ومع يذهب إلى النار بقدميه، وذلك أن الله قد أضله، فإنه لا يرى ولا يبصر هذا الطريق. فهذه آية من آيات الله تبارك وتعالى. والمؤمن ولو كان أقل من الكافر أحيانا ذكاء وفهما وعلما، إلا أن الله تبارك وتعالى يهديه ويخاف ربه ويسير في طريقه، وذلك أنه أناب إلى الله تبارك وتعالى. فهداية من هدى الله تبارك وتعالى إلى الدين، وضلال من ضل عن هذا الدين، آية من أعظم آيات الرب تبارك وتعالى. وانظر في الأمم، تجد الملأ وأهل كذا وأهل القوة وكذا ضلوا عن طريق الرب، وتجد أهل المستضعفين والمساكين وكذا وهم الذين هداهم الله تبارك وتعالى. آية من آيات الله تبارك وتعالى: قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. ثم بين الذين أنابوا هؤلاء الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بالله. آمنوا صدقوا وعرفوا الحق واطمأنت قلوبهم بذكر الله أن هذا حق، وأعطاهم الله تبارك وتعالى طمأنينة القلب، ثبات القلب على أن هذا هو طريق الإيمان، هو الطريق الحق. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لو ذكروا الله تبارك وتعالى، لو أن كل من ذكر الله وعلم الله على الحقيقة، والله هو خالق هذه السماوات والأرض، الرب الإله الذي لا إله إلا هو، اطمأن قلبه وهداه الله تبارك وتعالى. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، وتتمسك بهذا الإيمان وتسير فيه، وتعلم أنها على الحق اليقين. ولو عرض عليها النار أو ترك هذا الطريق تقبل النار، تقبل أن تموت ولا تترك طريق الرب سبحانه وتعالى. فيطمئن القلب ويثبت على الإيمان بذكر الله تبارك وتعالى. ثم إشارة من الرب تبارك وتعالى بأهل الإيمان، قال: الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. آية عظيمة من الرب جل وعلا. الذين آمنوا وعملوا الصالحات، هذا إخبار من الرب تبارك وتعالى أن كل من آمن وعمل الصالحات فجمع بين الإيمان والعمل الصالح، هذا لابد، ما في الجزاء كله في الجنة، لابد من ارتباط الإيمان بالعمل الصالح. وعملوا الصالحات، الصالحات جمع صالح، والصالحة هو العمل الذي يحبه الله تبارك وتعالى ويثيب صاحبه. فالصلاة والصوم والزكاة والبر كل شعب الإيمان هذه الصالحات. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم. طوبى هو صيغة المبالغة من الطيب،
أعلى شيء في الطيبة لهم، طوبى لهم وحسن مآب. طبعا أعلى ما يعني يبشر به أهل الإيمان الجنة، فالجنة هي طوبى، وهي دار الطيبين، وهي الدار التي لا أطيب منها ولا أحسن منها للسكنى، وهي سكنى أهل الإيمان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإخواننا المؤمنين من أهلها. طوبى لهم. وكذلك الأمر الطيب لهم في كل الطريق، بداية من هنا، من الإيمان هنا إلى نهاية الجنة، فكل شيء طيب لهم، وذلك أن اختيار الله تبارك وتعالى لهم كله خير وكله طيب. طوبى لهم وحسن مآب. وكذلك من الطوبى جاء أن شجرة في الجنة يسير الراكب في ظلها 100 سنة لا يقطعها. لا شك أن من نال ذلك ووصل إلى ذلك طوبى له، أمر طيب عظيم جدا. طوبى لهم وحسن مآب. المآب المرجع، يعني المرجع أحسن مرجع، لأن أحسن مرجع حيث الإنسان بعد السفر الطويل خلاص يلقي عصا التسيار ويرتاح وين؟ في الجنة. فهذا أحسن مرجع، أحسن مآب لهم وحسن مآب، غير المآب السيء للكافر الذي يضع عصا التسيار بعد هذه الدنيا وما كان له فيها في النار عياذا بالله. فهذه عاقبة أهل يعني الإيمان الذين آمنوا وعملوا الصالحات. طوبى لهم وحسن مآب. من الذي يخبر بهذا؟ هذا خبر الرب سبحانه وتعالى، وإعلان الرب جل وعلا الإله لأهل الإيمان. ثم قال الله لرسوله، كل هذا يعني رد على هؤلاء الذين قالوا بآية، الكفار الذين يريدون آية طبعا على أهوائهم وعلى أمزجتهم، يريدون آية، ويريدون بهذا إعنات النبي صلى الله عليه وسلم، أنك ما أتيتنا ببينة وما أتيتنا بآية يعني ناصعة لديت، أعطينا آية على هوائنا، هات لنا الملائكة نراهم، نريد أن نرى الملائكة، نريد أن نرى ربنا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا نزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. يريدون أن يرى الرب حتى يدخلوا في الإيمان. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى لهم للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. كذلك أرسلناك في قال الله جل وعلا لرسوله، كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. كذلك أرسلناك، يعني كهذا الإرسال الذي جئت به يا محمد في أمة قد خلت من قبلها لست بدعا من الرسل، أنت مرسل إلى أمة وقد خلت من قبلها كذلك كل أمة من هذه الأمم السابقة أرسلنا لها رسول مثل ما أرسلناك إلى هذه الأمة. كذلك أرسلناك في الأمة هي الجماعة التي يعني يجمعها صفات مشتركة، والله تبارك وتعالى أرسل إلى كل الأمم صلوات الله والسلام عليه، ليس أمة العرب فقط وإنما كل أمم الأرض. قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. فجعل الله تبارك وتعالى كأن مهمة النبي أن يقرأ عليهم ما أنزله الله تبارك وتعالى من هذا الوحي، ثم يضعهم أمام مسؤوليته، يضعهم بعد ذلك أمام مسؤوليته. فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. لتتلو عليهم، تتلو تقرأ، الذي أوحينا إليك وهو هذا القرآن. هذه مهمتك، يعني أن مهمتك بالنسبة لهؤلاء القوم أن تقرأ عليهم الذي أوحيناه إليك، وحي الذي جاءك تتلو عليهم، توصل لهم لأنذركم به ومن بلغ، توصل لهم الرسالة. قال جل وعلا وهم يكفرون بالرحمن، وهم هؤلاء الكفرة يكفرون بالرحمن، يعني علم الله تبارك وتعالى لكن يكفرون به. الرحمن
صفة الرب تبارك وتعالى اسم الله وصفته، اسم يتضمن معنى الصفة. الرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، ما في مخلوق إلا وفيه من رحمة الله تبارك وتعالى. نملة تعيش برحمة الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي خلقها، هو الذي هداها سبلها، هو الذي علمها شلون تجيب أكلها، شلون تخزن وشلون تعمل كذا، كل شيء هديت. طائر في السماء لا يطير إلا برحمة الله تبارك وتعالى، هو الذي خلقه، هو الذي هداه، هو الذي علمه شلون يبني عشه، شلون يبني وكره، شلون يربي فراخه، شلون يطير، شلون يحصل على رزقه، كيف يحمي نفسه، كل هذا ديت. فالله وسعت رحمته كل شيء. أنت الإنسان انظر رحمة الله تبارك وتعالى بالإنسان، كيف بسط له هذه الأرض، رفع له هذه السماء، أدار له الماء على هذه، صرف له الرياح، وضع الجبال على هذه الأرض رواسي لها، سخر له البحر، سخر له الأنهار، الله الذي أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه. هذا الرحمن، كل هذا فعل الرحمن سبحانه وتعالى. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. تكفر بالرحمن، تكفر بالرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، لا يوجد شيء في السماوات وفي الأرض إلا وهو قائم برحمة الله تبارك وتعالى، رحمة الله عز وجل. فوضع الشمس في مكانها رحمة من الله تبارك وتعالى للعباد، لو لم يضع لهم هذه الشمس لما كانت لهم حياة. وضع القمر رحمة من الله عز وجل، بسط الأرض رحمة، البحر رحمة، دي كله رحمة الله عز وجل. وهم يكفرون بالرحمن. تكفر أيها الكافر بالرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، والذي وضع هذه الرحمة في كل هذه المخلوقات. قل هو ربي لا إله إلا هو. قل لهم هو الرحمن الذي أقام خلقه بهذه الرحمة السابغة، حيث أنشأهم ووجههم ووجه الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قل هو ربي، ربي خالقي سيدي مولاي المتصرف في كل هذا معاني الرب، مالكي الذي يملكني ويملك تصرفي، وبالتالي هو إلهي الذي لا أعبد إلا هو. قل هو ربي لا إله إلا هو. مادام هو ربي، هو خالقي ورازقي ومدبر شؤوني، إذن هو إلهي، يعني الذي لا أعبد إلا هو، لا إله إلا هو. لا إله يستحق الألوهية في الكون كله إلا هو سبحانه وتعالى. وكل من يدعى وما يدعى له الألوهية غيره باطل. من ادعى الألوهية لغيره باطل. من قال إن هذا إله، من قال إن البقرة إله أو الشمس إله أو القمر إله أو أن هذا المخلوق إله أو النبي إله أو الملك إله، باطل، كذاب. كل هؤلاء كذبة، يكذبون. فهذه ليست آلهة، وإنما كل هذه مخلوقات هي بأمر خالقها. لا يملك يعني مخلوق من هذه المخلوقات لنفسه نفع ولا ضر. لا الملك يملك لنفسه نفع ولا ضر، ولا الرسل ولا الأنبياء ولا الأولياء ولا الشجر ولا الحجر ولا الشمس ولا القمر. كل ما ادعيت له هذه الألوهية فلا شك أنه باطل. فعيسى عبد من عباد الله تبارك وتعالى وليس بإله. لم يخلق نفسه، لم يرزق نفسه، لا يحيي لا يميت. هو في احتياج إلى إلهه وخالقه ومولاه سبحانه وتعالى. فما شأن عيسى إلا كشأن يعني كل البشر، وشأنه في الخلق شأن آدم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. حقا خلقه الله تبارك وتعالى من أنثى بلا ذكر، لكن قد خلق آدم بغير أنثى ولا ذكر. خلقه الله تبارك وتعالى من الطين، فالله يخلق ما شاء كما شاء. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. فهذا كذلك، قال الله تبارك وتعالى له كن فكان، وكان أمرا مقضيا. بنفخة من نفخة الملك حملت مريم عليها السلام، ثم كان عيسى عليه السلام بأمر الله تبارك وتعالى وبكلمته كن.
فكل ما دعيت له الألوهية غير الله فباطل. فقال لهم رب الرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، الذي أقام هذا الخلق برحمته، فجريان النهر برحمته، وسريان الشمس برحمته سبحانه وتعالى، والفرس التي تحمل رجلها عن ابنها لسه مولود، ولكنها إذا وضعت رجلها على ابنها لو تركت هذه الرجل قتلت، لكن عندما تجد أنها لابنها ترفع. هذه الرفعة من رحمة الله تبارك وتعالى، من رحمة الله التي يعني بثها الله في هذه المخلوقات يتراحم بها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله 100 رحمة أنزل منها واحدة يتراحم بها الخلق، كل الخلق يتراحمون بها، فمنها ما ترفع به الفرس رجلها عن ابنها. هذه الرفعة هذه رفعت الفرس رجلها عن ابنها من رحمة الله تبارك وتعالى. فكيف بما هو أكبر من هذا؟ تجد البقرة تلد، والبقرة حيوان يعني له أنفة، لا يشرب ماء فيه شيء من الغبش ولا فيه من النتن، لكنه تلد الآن ثم تأتي إلى ابنها وهو بأخلاط البطن فتلحسه لحسا، تنظف أخلاق البطن تغسله، بعد يعني سويعات قليلة يصبح هذه فرته جميلة نظيفة ناعمة، كل هذه غسلته هذه. وهي هذه الأنفة، هذه البقرة التي فيها أنفة وتكره أن تشرب أو تأكل شيء فيه دي. لكن انظر بالنسبة إلى رحمتها دي، من الذي وضع هذا في قلبها وهي بقرة كما يقال بقرة؟ لكن انظر يعني رحمة الله تبارك وتعالى التي وسعت الخلق كلهم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. الله أكبر، الله أكبر. قل هو ربي لا إله إلا هو، قل لهم هو هذا الذي تكفرون به، قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب، عليه لا على غيره توكلت، يعني جعلت كل يعني همي وعزمي ومناي جعلته لله، كل شأني ألقيته على الرب تبارك وتعالى، سلمت أمري كله له، جعلت كل أموري له، فهو الذي بيده الأمر كله سبحانه وتعالى، عليه توكلت. سواء كان شأني وشأنكم هذه الخصومة التي بيني وبينكم واتهامكم لي بأني كذاب وأني مجنون وأني سلمت أمري لله، جعلت أمري كله لله، عليه توكلت وإليه متاب، إلى الله لا إلى غيره متاب، متابي يعني توبتي ورجوعي وإنابتي إلى ربي سبحانه وتعالى إلهي. ثم قال الله تبارك وتعالى معجبا من هؤلاء المجرمين، قال ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، لو أن قرآن كلام يقرأ تسير به الجبال، يعني لو وضع الله تبارك وتعالى في القرآن هذا الأمر تسير به الجبال لكان هذا القرآن هو أحق الكلام بذلك، أحق الكلام بأن تسير به الجبال. يقال للجبل سر، يخاطب الله تبارك وتعالى بهذا القرآن الجبل سر فيسير. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض، قطعت
قطعت به الأرض، يعني يقال الأرض يعني انقطعي فتقطع، يكون هذا الكلام كلام الله تبارك وتعالى أحق الكلام بذلك. أو كلم به الموتى فيقوم، يكلم الموتى بكلام فيقوم. لو أن كلاما يكلم به الميت فيقوم من موته لكان هذا القرآن، لكان هذا القرآن أحق الكلام بذلك. والجواب معروف، ولو أن قرآنا سيرت به، الجواب الشرط محذوف، لو أن قرآنا سيرت به الجبال أو كلم به الموت، ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، وجواب الشرط لمحذوف، وهو لكان هذا القرآن، يعني لكان هذا القرآن هو أولى به. بل إن الله تبارك وتعالى أخبر بأنه لو أن هذا القرآن أنزله الله تبارك وتعالى على جبل وخاطب به الجبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، ولكن هؤلاء صم قلوبهم صماء لا تسمع. وهذا القرآن الذي بهذه المثابة كلام الرب تبارك وتعالى المفصل المبين، الذي يدحض كل شبهة، والذي يبين الحق لا يترك فيه لبسا، والذي لو كان الله تبارك وتعالى خلق في الكلام هذه الخاصية، خاصية أنه يوجه للجبل فيسير، ويوجه للأرض فتتقطع، ويوجه للموتى فيقومون، لكان هذا القرآن أحق كلام بذلك. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، ثم قال جل وعلا بل لله الأمر جميعا، بل لله الأمر جميعا، فإذا ضل هؤلاء عن هذا الكلام ولم يعلموا أن هذا كلام الله تبارك وتعالى المبين، فذلك أن الأمر لله جميعا. الله هو الذي أضلهم سبحانه وتعالى، وهو الذي أعماهم على هذا الأمر. ثم إن الأمر كله كل مصير العباد إلى الله تبارك وتعالى، هو الذي سيحاسبهم على أعمالهم. بل لله الأمر جميعا. الأمر بالألف واللام كل الأمور، كل الأمور التي تقع في الكون كلها قدرا هو بقدر الله تبارك وتعالى وبأمره ومشيئته جل وعلا. ثم قال جل وعلا موجها الكلام لأهل الإيمان أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. يعني أفلم ييأس، اليأس هو انقطاع الأمل والرجاء. يقول ما وصل بكم الآن، يعني الأمر أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا، يعني ييأسوا من هذا الأمر، إن هذا خلاص، إن ضلال الكافر إنما ضل بمشيئة الرب تبارك وتعالى، وأن الله هو الذي أراد له هذا. فاقطع الأمل يا أيها المؤمن من إيمان الناس جميعا، لأن الله لم يرد ذلك سبحانه وتعالى. الله لم يرد كونا وقدرا أن يهدي الناس جميعا، ولو أراد الله تبارك وتعالى أن يهتدي الجميع لاهتدوا. فيقول للمؤمن اقطع عملك في هذا، اقطع عملك في هداية الناس جميعا، لأن الرب تبارك وتعالى لم يشاء ذلك ولم يرده سبحانه وتعالى. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ثم جاء الكفار تهديد، فهذا الكافر الذي ضل، طبعا اختار الضلال فأضله الله تبارك، شاف الهدى ولم يؤمن به فأضله الله تبارك وتعالى، يأتيه التهديد أنه وإن كان ضل بإرادة الله ومشيئة الله، وأن الله أضله على هذا النحو، لكن له العقوبة لأنه اختار هذا الضلال وسار فيه، والله عاقبه هذه العقوبة. فسيأتي العقوبة عقوبة كذلك بعد الضلال، العقوبة المترتبة على هذا الضلال في الدنيا والآخرة. قال جل وعلا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. لا يزال هذا الاستمرار، الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة في الدنيا، قارعة تقرعهم، إما تنزل على رؤوسهم فتهلكهم، وإما ينزلها الله تبارك وتعالى قريبا من دارهم فترعبهم، فيا يكون في قتل يا في رعب، لا بد يستمر بهم هذا الأمر. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا من الكفر والعناد قارعة تحل على رؤوسهم أو
تحل قريبا من دارهم، أو تحل هذه القارعة قريبا من دارهم يشوفوها يعني في غيرهم فيرعبوا يعني بهذه، فيا بقتل يا برعب حتى يأتي وعد الله، وأن هذا سيستمر بالكفار حتى يأتي وعد الله اللي هو بيوم القيامة الذي يحاسب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد، الله لا يخلف ميعاده سبحانه وتعالى، فقد وعد وأوعد الكفار بأن مآلهم إلى النار لا بد يكون، ووعد كذلك أهل الجنة بأن مآلهم إلى الجنة فلا بد أن يكون. الله لا يخلف الميعاد سبحانه وتعالى، إن الله لا يخلف الميعاد. ثم سل الله رسوله صلوات الله والسلام عليه ويواسيه فقال له ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. يعني أنه يا محمد قد كان الرسل الذين قبلك استهزئ به، لست وحدك من استهزئ به. فالنبي صلى الله عليه وسلم استهزأوا به الكفار استهزاء عظيم احتقارا لشأنه. هذا الذي بعث الله رسوله، كانوا يقولون هذا الذي بعث الله رسوله، يعني أما وجد، يقول له أما وجد الله غيرك يعني يرسله، لولا نزل هذا القرآن على رجل من قرية عظيم. قالوا مجنون، قالوا ساحر، قالوا كذاب، قالوا إنما يعني أتى بهذا الأمر له غاية وله هدف من وراء، يعني يتهموا في نيته وفي مقصده صلوات الله والسلام عليه. فالاستهزاء بالنبي واحتقار شأنه واحتقار شأن المؤمنين معه، وأنه لن يمر ما له مستقبل وسينتهي أمره ويندثر. فالله تبارك وتعالى يطيب خاطر يعني نبيه صلوات الله والسلام عليه، ويبين أن إخوانه من الرسل قد تعرضوا لمثل ما يتعرض له من هذا الاستهزاء. قال جل وعلا ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا. الإملال والإملاء هو يعني تطويل المدى. أمهلتهم، أعطيتهم مهلة يزداد فيها في الكفر وفي العناد. فأمليت للذين كفروا، يعني أطال الله تبارك وتعالى لهم الحبل ليزداد عنادهم وكفرهم، ثم أخذتهم. وبعد هذا الإطالة لهم في الزمن ليكفروا أخذهم الله تبارك وتعالى، أخذهم. الأخذ هنا الإهلاك. ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. سؤال التقرير والجواب والله قد كان شديدا. انظر قوم نوح استهزأوا برسولهم وفعلوا ثم أخذهم الله تبارك وتعالى، أخذهم جميعا أغرقهم عقوبة شديدة. قوم عاد استكبروا وانتفشوا وفعلوا وتحدوا رسولهم، ثم أخذهم الله تبارك وتعالى. الريح العقيم التي جعلها تسفي عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، افترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. ثمود، قرى لوط، أصحاب مدين، فهذه مصارع الغابرين. ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. كيف كانت عقوبة الرب تبارك وتعالى لهؤلاء؟ سؤال لا يراد به الاستفهام، وإنما يراد به تقرير والنظر. يعني انظروا كيف كان يعني عقوبة الله تبارك وتعالى لهؤلاء، والجواب لقد كان عقابا شديدا. لقد كان هذا العقاب والله عقابا شديدا. ثم تأتي بعد ذلك مقارنة، يقول الله عز وجل أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين الذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. نعود إلى هذه الآية إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.